أهلا بكم أعزائي المشاهدين في كل مكان. ده راجو ودي روبي، دول أبطال فيلمنا النهاردة. بيبدأ الفيلم في الهند في الوقت اللي بريطانيا محتلاها، وبنلاقي الجنود الإنجليز بيسرقوا الكنوز والتماثيل من حصن هندي علشان يودوها انجلترا، وبنلاقي الزعيم راجا زاد بيهنيه الدكتور على مولد ابنه وبيقول له ده ولد وسماه راجو. ويدخل عليه واحد بيقول له ان الجنود البريطانيين قتلوا الناس وسرقوا الكنوز، وزاد عنده قوة جامدة ودخل عليهم وهم بيهربوا وفجر القنابل عليهم وربط الطيارة في العمود ومنعهم من السفر. وبنلاقي اللجنة البريطانية اللي بترأسها الملكة هيلين، واللي بتبدأ تلوم الجنرال داير على الجرائم اللي بيعملها ضد الملك أزاد، وبيتهموا بالخيانة وينط عليهم ويزنقهم بالترابيزة، والملكة بتوعده إنها هتاخد حقه بس يسيبهم. ويتآمر الجنرال داير مع المفتش سايمون والطبيب برايم على إنهم يقبضوا على الملك أزاد، وبالفعل بيديله حقنة مخدرة ويحس الملك بالغدر ويحفر اسم مرض على صدر ابنه من غير ما يبكي ويهرب مراته، لكن تنصاب وتودي الطفل دار أيتام علشان تحافظ عليه. لكن الحصان بدل بيحس بالخطر على راجو ويودي الطفل لناس طيبة أب وأم ما عندهمش أولاد علشان يربوه، وترجع أمه تاخده لكن ما تلقاهوش، كانت هتتجنن عليه. وبتسأل حارس الملجأ لكن ما يعرفش، وبتفقد القدرة على الكلام من الحزن على ابنها. وبعد كده بيكبر راجو وبيبقى شاب قوي وبيشتغل على حنطور بيوصل بيه الناس. في يوم بيقابل بنت متغطرسة خبطت ست كبيرة واتعلقت في العربية اللي هي أمه الحقيقية، وتشكره على إنقاذه ليها ويوبخ البنت. بس الحارس بيتعدى على مرض، ومرض بيعلمه الأدب وبيجبر البنت تعتذر لها على سوء معاملتها، وياخد الست الكبيرة اللي هي أمه، الاتنين ما يعرفوش بعض، علشان يوديها المستشفى. لكن الحصان بدل بياخدهم للملجأ بدل ما ياخدهم للمستشفى اللي أمه سابته فيه. ويجي حد وهم في الملجأ يقول له تعالى هاري وسايمون هيدمروا القرية اللي قدام القصر، وبالفعل يروح مرض معاه، وبعد صراع يعتقلوه وهيبدأوا في إعدامه. وبتيجي الملكة هيلين تفرج عنه بحجة إن مفيش مستندات كافية، وتستدعي بنت المحافظ مرض وتحاول تخليه يشتغل لحسابها وتاخده وتربطه لسوء أدبه معاها وتجلده ويفكوا الكلب، ويخطف روبي بنت المحافظ، وبتكون سعيدة وبتطلب منه يتجوزها وبترجع البيت سعيدة. ويروح أبو مرض النادي علشان يسترد أموال من سايمون، لكن بيشربوه خمرة بالعافية ويهزقوه، والكلب يقول لمرض ويدخل عليهم بالحصان وياخد حق أبوه منهم، وأبوه بيحذره منهم. وتدخل عليهم روبي وتعزمه على عيد ميلادها، ويروح الحفلة متنكر في زي راجل دين جوه تورتة كبيرة ويرقص معاها ويحاولوا يخلصوا عليه. لكن تيجي في روبي يستدعيه العمدة علشان يحاول يخليه ينضم ليهم، وبيديله فلوس كتير وبيقول له اصرفها دي فلوس سودا واشتري بيت. لكن مرض ولع فيها قدامهم وسابهم ومشي، وحاولوا يضربوه بالرصاص، لكن روبي بتمنعهم وتقول لهم عايزين تقتلوا واحد بيدافع عن الفقراء. والجنرال داير يعرض عليه انه يجوز روبي لابنه داني، وده طبعا زي ابوه واكتر شويه، وبنلاقيه بيعذب الفقراء وبيرميهم من على الجسر. وبتروح ام مرض مع العبيد اللي بيشتغلوا في السخره وبياخدوا روبي غصب عنها بعد ما خدروها في مكان شغل داني اللي فيه معسكر الدم السري. وبيظهر راجا زاد ولسه عايش وهو بيلف مطحنة دقيق مع العبيد، وبتيجي مراته من فوق وبتعرفه وبتسقيه المية من بعد ما حرموه منها وبيشكرها، وبياخدوها الحراس لداني، ويجبر الملك زاد انه يجلدها بعد مقتل حد من الرعية قدامه وبيحزن عليه. وتهرب روبي من المعسكر يجروا وراها، ويظهر مرض وينقذها، ويلاقي فرح واهل العريس والعروسة على خلاف ويبدأ يحله ويخلوه يستخبى عندهم، والعمدة يشرب ومرض يشتغلوا شوية ويهربوا منهم. هم على الجسر داني بيجيلهم بمدرعة في وشهم ويوقع مرض في المية، مرضيش يموته علشان يموت في المستنقع لوحده، واخدوا روبي ومشوا. والكلب موتي يمدله سرج الحصان لغاية الشط وينقذه، ويدخل داني على ابو مرض بالتبني وياخده ويحرق البيت ويرمي امه في النار ويحرقوا الحي بالكامل. ويرجع مرض وامه بتموت وتقول له الانجليز اخدوا ابوه، وفي سر انا هقوله لك، انا مش امك الحقيقيه، وتبدا تموت ما بين ايديه. ويعرف ابوه وهو في المعسكر وفاة زوجته عن طريق رفاتها، وتقرا ام مرض الحقيقيه الجواب وتقول له ان مرض ده ابنها، وتهرب بعد ما قتل الجنود ابوه بالتبني. ويقابلها نمر يدافع عنها من الجنود لغايه ما توصل لمرض وترجع تتكلم تاني وتقول له انه ابنها. ويعرف العمده واتباعه ان مرض لسه عايش ومرض ابن الملك زاد، ويدبر له داني مكيده. ويبدا مرض في رحله الانتقام ويدخل على ابوه زاد ينقذه، لكن ما يعرفش انه هو. ويطلع سايمون متنكر ويقبضوا عليه ويدخلوا الملك زاد على مرض مزيف وهو بيسحب الدم من الفقراء عشان يكرهه، وكان عايز يقتله. ويعذبوا مرض علشان يصارع ابوه بالعافيه، ويتفقوا انه مش هيكون ابوه الحقيقي. تسمعهم روبي وتروح تقول لمرض انه مش ابوك، لكن الفخ انه هيصارع ابوه الحقيقي. ويبدا اللقاء والاتنين مش عارفين بعض ويصارعوا بعض، وبتنكشف كلمه مرض اللي على صدره، ويعرف ابوه انه ابنه الحقيقي. وزاد يساله ما صعبش عليك سحب الدم من المساكين؟ قال
وقال له انه ده واحد لابس قناع بس مش انا، وهو بيحاربه وجرح الملك زاد في وشه، وعرف مارد انه مش مزيف، وابوه بيقول له لو كان مزيف ما كانش اتجرح ونزف، وعرف ان ده ابوه الحقيقي، واتفقوا انهم يمثلوا تمثيلية عشان ما يتكشفوش، ورفع مارد وقتل الزعيم وتحرروا، وبدأوا بقتل الاشرار، وتدخل الدبابة اللي فيها العمدة في المستنقع، وداني ياخد روبي ويجري بيها تتعلق في الجسر، ويتخانق مارد مع داني لغاية ما يغرق في المستنقع وينقذ روبي ويتجوزها، والملك زاد شايله على كتفه. ودي نهاية الفيلم. لو عجبك ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس، ولو عايزين تتفرجوا على فيلم اكتبوا في التعليقات. شكرا ليكم.